ماليشكا اسمعيني شوي بترجاكي، الخاتم اللي بإيدي أنا شلحته بس قدامك أنت، لأنه لاكشمي هي اللي خلتني ألبسه هي المرة. هي اللي عم تجبرك؟ شو؟ لكان معناتها ممكن بكرة ببساطة تقلي إنه هي اللي خلتك توقع بحبها، هي بالزور أخذت مكانها بقلبك واستخدمت حقوقها كزوجة إلك، بعدها بالغصب صارت أم ابنك، صح؟ خلص بكفي هالدراما ريشي، بكفي. ماليشكا اهدي شوي وحاولي إنه تسمعيني. أنت اللي هلأ اسمعني، أنا قلت لك تقطع ارتباطك فيها وما قطعته، ولهيك أنا رح أقطع ارتباطي فيك ريشي. كل اللي بيناتنا انتهى، كل شيء انتهى، فهمت؟ اسمعني منيح ريشي، اوعك تتصل فيني بعد اليوم والا رح احذرك. خلص اتركني. ماليشكا انت فقدتي عقلك شيء بدل ما تحاولي تفهمي علي هلا عم تقولي هذا الحكي، بس هي المرة فهمي رجاء. خلص ريشي، لا بقى تحاول تقرب مني ابدا. يلا بقى روح لعند مرتك، يلا روح لعند لاكشمي. ماليشكا خلص كل شيء بيناتنا انتهى، كل شيء انتهى ريشي. ماليشكا، ماليشكا انت شو صار لك؟ شو اللي عم تحكي؟ أنا ما عم أحكي بنوب، أنا عم خبرك، أنت بتعرفني كتير منيح وبتعرف إنه قراري هاد نهائي. لهيك سيد ريشي أوبيروي، أنا نهيت كل اللي بيناتنا. اتركني بقى ريشي، نحن انتهينا خلص. اوعى تحاول تلحقني. شو صار لهي؟ لاكشمي هلأ بحاجتي. أنا بتفهم حبك الكبير وخوفك الكبير على لاكشمي، بس ما في داعي تصرخ وتخانق لحتى تظهر محبتك إلها. هي بتنادي لك بابا. لاكشمي ما لا أقل من سونيا بالنسبة إلك، بس ما في حدا أهم من ابني عندي. كمية الحب اللي بقلبي لإله مستحيل يكون عندي إياها لحدا غير ريشي، ولهيك أنا مستحيل أحب حدا أكتر منه. وهلأ فيك تفكر على كيفك. قلت لك إني رح أعتني منيح بلاكشمي. أنا قلت لك هالشي من قبل، عم أرجع ذكرك، بس ما فيك تمنعني حبه لابني أكتر من أي حدا. وبتعرفي إني كمان بحبه لريشي. وعم ذكرك هلأ كمان. يعني أنا طلبت منك إنك تهتمي بلاكشمي بهالفترة وإنك تعتني فيها شوي. عم تسمعيني ما هيك؟ إيه عم اسمعك أنا. ريشي يلا تعال. ريشي أنت وين كنت؟ ماما كيف وضع لاكشمي؟ نحن لازم نعالجها. إيه بس كيف لاكشمي؟ وقاية بس مو أكتر، نطمن مو أكتر. ماما قولي لي كيف لاكشمي؟ بس نيلام عم تسأل عنك. إيه وأنا كمان عم أسأل عن لاكشمي. ماما بترجاكي قولي لي كيف صار وضعها للاكشمي؟ هي منيحة؟ ابني نحن ما بنعرف شي عنها بنوب.